واش غنقول لك، حنا بياعين وشرايين وكنعرفوا السوق، راه هادشي اللي كتقول فيه ما كاينش. واش غنقول لك، حنا جيتينا من طنجه وما بغيناش نرجعوك. لا لا، كان مكسب ديالي نرجع بهم، نرجع بهم. كان مكسب ارجع بلا بهم، راه نرجع بلا بهم. يلا ناخذهم عندك 4000 درهم. شحال؟ 4000 درهم. تناخذوا شي بياسات. دابا تما شحال بياسه؟ زعما هو كيقول لك الخبير. عطيك كاينه واحد، جوج، ثلاثه، اربعه، خمسه، 12 pièces. ما انا كان لا سوما 4000 درهم، بحال تيسيني 400 درهم pièce، 500 درهم pièce تيسيني، حسب ماشي حتى واحد السينيه. ايوا هذه ما تسواش 500 درهم. انا تيسك مثلا. هذه ما تسواش 500 درهم. في السوق ما تعرفش. لا، ما تسواش 500. هذا هو اللي فهمتي، هذا هو اللي كاين السوق. كما قلتي لا تظلمون ولا تظلمون، قلتي هذه ما تسواش 500 درهم في السوق، وهذه كذلك ما تسواش 500 درهم. donc بحال عطاك في هذه 1500 وفي هذه 300، donc ما 4500 على ذاك المبخره 4500. كما قلت لك، باش نبغيو نعطيو الثمن تنقارنوها ماشي حوايج اللي شفنا واللي عندنا شي وحدين بحالهم. تنقارنوا، تنشوفوا بشحال خديناهم وبشحال لقيناهم، بشحال proposaو علينا الناس، تلقاو الصراحة تلقاو قريب ربما عندك. 4500، 4500. 4700. 5000 exprès نقص باش زعما باش تكون على خاطرك. كانوا يستحقوا 5000، 4500 في الاول، نقول لك بسم الله انا معك اخر سنه. يستحقوا اكثر من 5000. لا، surtout طنجه وعز علينا وحتى l'action ديالك ديال ربي يعزك والله. بغينا نسمعوك نكسر. ربي يعزك والله. بغيناك تكون انت تمشي بخاطرك وما تمشيش مقلق. مع جيتينا. لا والله ما مقلق. والله بخاطرك. normal، يعني شوية توتر وصافي، ماشي لا لا. شوف، انا غادي نعطيك 5200 درهم وهذا اخر ثمن ديالي، هذا هو الجهد ديالي نقدر نعطيك. اش بان لك؟ اسمح لي، الله يرحموني. مسامحه. شكرا. ندخل نقاعد البيع وما جابش الله التيسير في القطعة ديالي، عطاوني واحد المبلغ يعني ما عطاونيش الثمن ال pièce ديالي انا وما بعتش.